السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اتكلمنا في الجزء الأول والثاني في سلسلة الأندلس منذ الفتح وحتى السقوط إن فكرة فتح الأندلس بدأت فعليا عام 86 هجريا، وإن طارق بن زياد ومعاه 12000 جندي بس قدر إنه ينتصر على جيش القوط اللي مكون من 100000 جندي بقيادة ذو زريق. وقلنا كمان إن مقولة طارق بن زياد البحر من خلفكم والعدو من أمامكم إنها ما حصلتش، وقلنا ليه ما حصلتش، وقلنا كمان الأسباب. واتكلمنا كمان عن الفتوحات الإسلامية في بلاد الغال اللي هي فرنسا حاليا، واتكلمنا بعدها عن ظهور الدولة العباسية وهروب عبد الرحمن بن معاوية الملقب بعبد الرحمن الداخل للأندلس وقامت دولته هناك في الأندلس. واتكلمنا برضو عن عبد الرحمن الأوسط وهزيمته للفيارق، وقلنا إن عبد الرحمن الناصر إنه شاف الدولة العبيدية وصلت لحكم بلاد المغرب، وإن دولة السلاجقة قتلت الخليفة العباسي وشاف إنه أحق بالخلافة في الأندلس، وبالفعل أعلن الخلافة الأموية بالأندلس. واتكلمنا عن ظهور الدولة العربية بقيادة محمد بن أبي عامر، وإنها سقطت في عهد ابنه عبد الرحمن اللي كان سيء الخلق، وفي عهده سقطت الدولة العامرية والخلافة الأموية بالكامل في أقل من سنة. وبعدها سقوط الدولة العامرية وظهرت حالة ضعف بالأندلس وانقسمت، وسمي هذا العصر بملوك الطوائف. وكانت مساحة الأندلس 650 كيلو متر مربع، 450 كيلو متر مربع في ايد المسلمين، و200 كيلو متر مربع في ايد النصارى. 450 كيلو متر مربع اللي في ايد المسلمين انقسموا ل 22 دولة. اما 200 كيلو متر مربع اللي في ايد النصارى فانقسموا لاربع ممالك. وتميزت المرحلة دي بالانقسامات والتشرذم والضعف، لدرجة إن في حاكم مملكة إسلامية يستعين بحاكم مملكة نصرانية ضد حاكم مملكة إسلامية. وكمان الممالك الإسلامية في الفترة دي بقت بتدفع الجزية لممالك نصرانية. استمر الوضع ده حتى سقطت مملكة طليطلة في إيد مملكة قشتالة اللي كان بيحكمها الملك ألفونسو. والخبر ده كان عامل زي الزلزال اللي هز العالم الاسلامي كله. الفونسو بقى ناخذ طليطلة وطمع في اشبيليه، وكان المعتمد حاكم اشبيليه بيدفع الجزيه للفونسو، وجاء في يوم من الايام اتاخر عن دفع الجزيه، فالفونسو قال له ان عقابا ليك انت هتديني الجزيه وعليها شويه حصول. لا ومش كده بس، مراتي هتولد في المسجد اللي في اشبيليه، عشان القساسوه قالوا انها عايزه مكان هادي عشان تولد فيه. طبعا المعتمد اول ما شاف الكلام ده اتعفرت واتجنن، راح قطع رقبه الرسول بتاع الفونسو. جاء الفونسو وحصل اشبيليه حصار شديد. ساعتها المعتمد حس بالمصيبه اللي عملها، وان هو تعاون مع الممالك النصارى ضد الممالك المسلمين، وكمان كان بيدفع الجزيه للممالك النصارى. وفكر انه يطلب المساعده من يوسف بن تشفين حاكم دوله المرابطين، لكن اللي حواليه قالوا له لو يوسف بن تشفين جه هياخد اشبيليه ويضمها لدوله المرابطين. وهنا قال العباره بتاعته المشهوره ان راعي الجمال افضل 100 مره من راعي الخنازير، يعني ان يوسف بن تشفين ياخذ اشبيليه ويضمها لدوله المرابطين افضل 100 مره من ان ياخذها حاكم قشتاليه ويضمها لمملكته. طبعا المعتمد بعد رساله ليوسف بن تشفين يطلب منه العون. يوسف بن تشفين قرر دخول الاندلس، ولما وصل الاندلس بعت للفونسو اخبره بثلاث حاجات: لما يدخل الاسلام، لا اما الحرب، لا اما الجزيه، واختار اللي يريحها. وعسكر الجيشين بالزلاقه، وكان في بينهم اتفاق ان الحرب هتكون يوم الاثنين، لكن الفونسو خدع المسلمين وجه يوم الجمعه وبعد صلاه الفجر وهاجم جيش المسلمين، لكن جيش المسلمين صمت قدام الهجوم بتاع الفونسو. يوسف بن تشفين عمل خطه ذكيه جدا، طلب من بعض جنود الجيش انهم يروحوا من ورا المعركه بتاعه الفونسو ويحرقوا المعسكر بالكامل. وهنا تشتت الجيش بتاع الفونسو، واستمر القتال لحد المغرب، لحد ما جه يوسف بن تشفين وطلب من عساكر السودانيين انهم يقتحموا المعسكر بتاع الفونسو. وبالفعل اقتحمت العساكر السودانيه المعسكر بتاع الفونسو، وقدروا انهم يصوبوا الفونسو في رجله. بعد اصابه الفونسو يا معلم في رجله دخل الرعب في قلوب جيش الفونسو، واباد جيش المسلمين جيش الفونسو بالكامل. ما قدرش يهرب غير 500 جندي بس مع الفونسو، واللي 400 ماتوا في الطريق بسبب الاصابات اللي كانوا مصابين بيها.
وعلى الرغم من الغنائم الكتيرة اللي كانت بعد المعركة إلا أن يوسف بن تشفين رفض إنه ياخد أي حاجة ورجع للمغرب. وعبر يوسف بن تشفين مرة أخرى وراح للأندلس، لكن لما شاف الفرقة اللي ما بين الممالك الإسلامية والانقسامات اللي بينهم فضل الرجوع مرة تانية للمغرب، لحد ما وصلته رسائل من كل مكان والفتاوى إنه لازم يقضي على المهزلة دي ويوحد الأندلس. وبالفعل دخل يوسف بن تشفين الأندلس وقدر إنه يقضي على ملوك الطوائف، ووحد الأندلس وضمها لدولة المرابطين في المغرب. توفى يوسف بن تشفين رحمة الله عليه عام 500 هجرية عن عمر يناهز 100 عام، بعد ما قدر يوحد الأندلس ويقضي على ملوك الطوائف ويخلص الأندلس من أسوأ فتراتها وهي فترة ملوك الطوائف. بعد وفاة يوسف بن تشفين بعام واحد بس دارت معركة الزلاقة الثانية ما بين جيش المرابطين وجيش الفونسو بقيادة ابنه الوحيد، ودارت المعركة وانتصر جيش المرابطين انتصار ساحق على جيش ابن الفونسو، وعاش الفونسو حزين على وفاة ابنه الوحيد وتوفى بعدها ب20 عام. لكن من المحال سقطت دولة المرابطين وقامت مكانها دولة الموحدين، وكانت دولة الموحدين تمتلك كل حاجة من قوة ومهارة، فكان ناقصها الإدارة بس، لحد ما جه أبو يوسف ابن يعقوب اللي تميز بذكائه وموهبته، وبكده جيش الموحدين بقى جيش قوي جدا. وفي عام 591 دارت ما بين جيش الموحدين بقيادة يوسف ابن يعقوب وما بين جيوش الممالك الثلاثة ليون وقشتالة ونافور، معركة كبيرة جدا اللي هي معركة الأرض. وقدر جيش المسلمين اللي بقيادة أبو يوسف بن يعقوب أنه ينتصر على الممالك الثلاثة، وقدر أن يكسر منهم 24,000 مقاتل. توفى أبو يوسف بن يعقوب عن عمر يناهز 40 عام، وجه ابنه الناصر، وكان ابنه طموح ولكن مش بنفس الذكاء والموهبة بتاعت أبو يوسف بن يعقوب. بعت البابا لمملكة نيفارا وطلب منهم انهم ينسوا المشاكل ما بينهم وبين مملكة قشتالة وانهم يتحدوا ضد المسلمين، وبالفعل اتحدت الممالك الأوروبية وكونوا جيش كبير جدا مكون من 200,000 مقاتل. وفي عام 609 هجرية عبر الناصر بجيوشه للأندلس ودارت معركة العقاب اللي كانت فعلا عقاب على المسلمين، ونتيجة سوء التخطيط والقرارات الغلط كانت هزيمة كبيرة جدا لأكبر جيش إسلامي في الأندلس. وبعد كده جت هزايم واحدة ورا الثانية لحد ما دخل جيش النصارى مدينة البهنسة وقتلوا كل أهلها وخدوا الأطفال والنساء أسرى، واتملت بلاد الروم بالأسرى المسلمين من النساء والأطفال، وكانت الواقعة دي أشد على المسلمين من الهزيمة. وبعد ما اتهزم بعد ما مات الناصر جه ابنه المستنصر اللي كان بيبلغ 16 عام، وبسبب صغر سنه توالت الهزايم مرة أخرى على المسلمين. بيقول المؤرخين إن بعد موقعة العقاب ما كانش فيه شاب في الأندلس يصلح للقتال. وفي سنة 626 هجرية سقطت جزيرة مايورقا، وفي عام 633 هجرية ابتدت المصيبة الكبرى بسقوط قرطبة، وفي سنة 635 استقل بنو الأحمر بغرناطة، وفي سنة 636 هجرية سقطت مدينة بلانسية على يد مملكة أرجوان بمساعدة فرنسا، وفي عام 643 سقطت مدينة جيان. وفي نفس السنة تحصل مصيبة كبيرة بتوقيع ابن الأحمر اتفاقية مع ملك قشتالة بإحصار المسلمين في أشبيلية. شفت المهزلة وصلت لحد فين؟ إن بنو الأحمر المسلمين اتفقوا مع ملك قشتالة على حصار المسلمين في أشبيلية، وفي عام 646 هجرية تسقط أشبيلية وما يبقاش غير غرناطة اللي بيحكمها بنو الأحمر. وبكده يكون الجزء الثالث من سلسلة الأندلس يكون خلص. استنوني الحلقة الجاية والجزء الرابع والأخير واللي هنتكلم فيها عن سقوط غرناطة وإيه اللي حصل للمسلمين بعد سقوط غرناطة، وهي كمان محاكم التفتيش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.